سلام سلام، كي راكم البنات؟ هيا صحة فطوركم، صحة سحوركم. هي في الحقيقة راهي 4:30 تاع الصباح، هي فهموها كيما تبغوا. صحة فطوركم، صحة سحوركم، صباح الخير كيما بغيتو. هنا اليوم درت لكم تحلية خفيفة ظريفة بنينه بزاف وسهلة، بمكونات موجودين في البيت، à part les boudoirs اللي تروحوا تشروهم، حاجة واحدة اخرى كاينه في الدار. سهلة بزاف بنينه وما تديناش الوقت، وتتكل باردة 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 هكا للسهره. شوفوا الشكل تاعها، شهيتكم في الجنة. Alors بلا ما نطول عليكم الفيديو نبدو على بركة الله. هنا كما قلت لكم في بداية الفيديو عندنا هاد les verrines هادو، انا شريتهم 35 فيها 10 حبات. شوفوا جاي ال design تاعهم شباب، كما قلت لكم 35,000، 35,000 فيها 10. شوفوا الحجم تاعها والشكل تاعها راقي، يجو ضياف عندك ولا ما تحشمش. واللي تبغي دير في تاع الزاج دير في تاع الزاج، كل وحده ودير في اللي عندها. Alors هنا نسحق هاد ال gâteau boudoir هادو، هذا يجي بنين، ولا عندك كاطو واحد اخر ديريه، المهم بهذا يجي بنين، بهاد التحلية تجيب هذا بنين. هكا فتية كيما هكا. هنا ما غادي لا نشمخوها لا والو، غادي ديك الكريمة اللي نخدموها تكون حامية غادي تشمخها. غادي نقدرها باش نسهل على روحي كيما هكا، ونعمر في les verrines تاعي بهذه الطريقة. كما قلت لكم تحلية راقية بنينه mais en même temps ماشي اقتصادية، يعني ما تكلفش بزاف. كيما هكا نقعد نعمر. هكا ديروا الكمية اللي تبغوا، وقلت لكم الكاطو اللي بغيتو. عندكم كاريطه normale، بيمو، ولا اي نوع، بصح بهاد les boudoirs غادي تجي بنينه. انا هاد les boudoirs اللي عندي ذوق ال vanille، كل واحد ويدير الذوق اللي بغا. هنا بعد ما عمرتهم غادي نوخرهم على الجنب هكا، وغادي نجيب بصح هنا ال plan travail تاعي. هنا غادي نجيب كاسرونه عادية. في الاول غادي ندير فيها زوج مغارف تاع دهان، اي دهان عندك في الدار، الزبدة اللي عندك في الدار. ها مغرف الاولى غادي نخدموها genre béchamel، والمغرف الزوجة هكا. نسحقوا زوج مغارف دهان، نوخر هاد الدهان باش ندير بلاص. زوج مغارف دهان مع نص كاس فرينه ونص كاس ولا نص كاس كاس قل زوج صباع. هنا الحلاوة كيما تبغوا، كل واحد كيما يبغي الحلاوة. وهنا عندي زوج كيسان معمرين تاع حليب، عبرت غير بهاد الكاس تاع ليمونه، غير بهاد الكاس هكا. غادي دروك نديرها فوق النار، وعندي مغرفه تاع la vanille هنا غادي نديرها فوق النار هاد الزبدة حتى اللي تدوبلي، ومن بعد ندير لها فرينه ونقعد نخلط فيها، وتوك نشوفوا المراحل في رحبه. هنا كيما راكم تشوفوا نشعل نزيد للنار، غادي ندوب دوك زوج مغارف تاع دهان، ندوبهم مليح، ومن بعد كيذوبوا هنا طرشت كلشي، زعطت على كلشي. هنا كي نبغي كيذوبوا لي نزيد لهم الفرينة باش نبدلو شوية، ماشي غير ال flan ولا المحلبي، نبدلو شوية في التحليات، ولا تكون جاية لك ضياف في السهرة. بهذه الطريقة ندوبو الدهان، ومن بعد نزيدو معاه الفرينة. هنا خليته كيذوب bien كما كنتو تشوفوا. كيذوب لي داك الدهان. نزيد مع هداك النص كاس تاع فرينه هكا بهذا الشكل، ونقعد نخلطو بالمغرف هكا كيما راه نكونوا نخدموا في البيشاميل، غير الفرق هنايا غادي نديروها كريمة حلوة للتحليه تاعنا. هنا بعد ما داب داك الدهان مع ديك الفرينة نقعدو نخلطو ونزيد معاها هذوك نص كاس ولا كاس ناقص الصبع الحلاوة كيما تبغوا، كل واحد الحلاوة يدير كيما يبغي. كيما كنتو تشوفوا نزيد داك النص كاس ونزيد نخلط. نقعد نخلط ونجيب داك زوج كيسان تاع الحليب تاوعي، زوج كيسان معمرين حتى الفوق، يكون حليب دافي هنا باش ما يغبرناش كي نكونوا نخدموا، الحليب يكون دافي. هذه تحلية جديدة اللي دايرة في القناة تاعي، تحليات واحد اخرين كنت درتهم العام اللي فات، دخلوا قناتي شوفوهم. اللي مازال ما يعرفش قناتي لاول مرة راه يشوفني، ما تنساوش j'aime partage و les commentaires شابين. هنا غادي نزيد داك الحليب بهذه الطريقة، هنا غادي نبدا fouet العجيب تاعي اللي ما بغيتش كاع نقيسه. هنا طاح لي هكا تكون support طاح مشتحش بهذه الطريقة، ونقعد نزيد في الحليب ونخلط، نزيد في الحليب ونخلط هكا، ونقعد نخلط تذوب لي كاع ديك الفرينة وما يبقاوش كاينين دوك les grumeaux. هكا نقعد نخلط فيها حتى تعقد، ماشي تتقال كاع، كي تبدا تغلي دير دوك الفقاعات نطفي عليها هكا. غادي نقعد نحرك فيها حتى كي تبدا تغلي. هنا كما كنتو تشوفوا صاي بدات تغلي، بدات دير دوك الفقاعات، نزيد نخلطها غير شوية. شوفوا المايزينا تجي ثقيلة بزاف، تجي خاسرة بزاف، بصح بالفرينه تقعد كريميه هكا. نخلطو bien، شوفوا القوام تاعها كيفاش شباب. هنا غادي نطفي عليها النار ونوخرها من النار ونزيد لها la vanille. هنا كيما هكا بعد ما نحيتها من النار غادي نجيب مغرف كبيرة تاع la vanille، هي اللي غادي تنسم لنا ديك la crème تاعنا. هكا مغرف كبيرة تاع la vanille ونخلط. نخلطو bien ديك la vanille. شوفوا تجي crème lisse رطبه، ما فيها لا دوك les grumeaux لا والو. نخلطها مليح. الله الله ريحه la vanille راهي في الكوزينة. بهذه الطريقة نجيب ديك المغرف اللي كنت درت بها la vanille ونجيب دوك les verrines تاوعي ونبدا نعمر فيهم. كما قلت لكم هذوك les boudoirs تاعي غادي يتشمخوا غير بهاد la crème اللي راهي حامية كما هكا. هنا غادي نكمل نعمر كاع هادو les verrines ونعاودو نولي. هنا شيريت بعد ما عمرتها، شوفوا ضربتها هكا مع ال plan travail تاعي. هنا في هذه المرحلة غادي نروح ندير الكراميل، نخدم la sauce caramel ساهله نخدموها بالخف ومكونات كاينين في كل دار. هنا البنات اللي عندها فاكهة كيما نقولوا ال banane، les fraises، اي فاكهة عندك في الدار قطعيها وديريها في هذه المرحلة. هنا ما عندكش خليها كيما راهي. انا هنايا غير بغيت نزيد لها شوية هكا لمسه، غادي نقدر بديك هذوك les boudoirs هنا فتتهم اكثر من الاول، فتتهم هنا فتتهم اكثر من الاول. هنا غادي نحط هكا على الوجه بهذه الطريقة. هاي كيما هكا غير باش نعطيهم لمسه. هنا ما نكذبش عليكم، راهي 4:30 تاع الصباح، حرم عليا النعاس، قلت نوض نوجد التحلية باش نخليها تبرد غاية باش من بعد مول الفطور ان شاء الله بربي نحطوها هكا. كيما قلت لكم هنا لكم الاختيار، كل واحد ويدير شي يبغي. تبغي ديري كيما هكا الكاطو ولا الفاكهة وتعاودي تزيدي la crème، زيدو ثاني شوالا تضاعفوا المقادير. المقادير ما يقعدوش كيما كديروا ال double تاع المقادير باش تقطكم la crème. هنا غادي نكتفي بهذا القدر غير هكا. تبغوا ديروا مكسرات، كل واحد يدير اللي بغا. قلت لكم داك النهار التزيين يبقى اختياري. هنا عندي كاس تاع سكر، وهنا عندي كاس قريب كاس تاع ماء دافي يكون ولا سخون، فيه مغرف تاع مايزينا. هنا غادي نخلوها نخلطوها نخلوها على جهة. هنا الكاسرونه تاعي يعني درتها كانت فوق النار، غسلتها ودرتها. هاي ندير داك الكاس تاع السكر ونحطها فوق النار ونخليها حتى كي تذوب كاع وتولي تتكراميليزا. نزيدو لها داك الحليب مع المايزينا ومغرف الحليب. راني déjà درتها معاكم في القناة، سبق ودرتها معاكم، بصح معليش نعاودوها في الاعادة افاده. هنا نديروها فوق النار ونقعدوا نقارعوا فيها، شوفوا حتى تبدا تذوب هكا. نوقعوا الحق الفجر يأذن. قلت لكم بلي محرم عليا نعاس، نوض ندير هاد التحلية أذن يأذن. هنا نقعد نعاون روحي بمغرف تاع اللوح، خير spatule بالمغرف تاع اللوح نقعد نخلط هكا حتى يذوب كاع داك السكر، نعاونه حتى يذوب كاع داك السكر ويعطينا داك اللون البني تاع كراميل داك الشباب هكا. نقعد نعاون فيها، النار راهي متوسطه باش ما ينحرقناش كيما هكا. نقعد نخلط فيها. هذا الوصفة déjà راني خدمتها معاكم، غير راني نعاود فيها. اللي jamais دخلت قناتي اول مرة راهي تشوفني هكا، سهلة، مكونات في كل دار موجودين. نروح نجيب لك المغرف تاع الدهان نوجدها. كيما هكا بهذه الطريقة. شوفوا نزيد هنا مازال كاين دوك الحبيبات تاع السكر يبانو، اللي ما يولوش كاع يبانو دوك الحبيبات تاع السكر. بهذه الطريقة هنا نزيد ديك النص مغرف تاع دهان، هذيك شوية تاع دهان ماشي نص مغرف، شوية ناقصه على نص مغرف بهذه الطريقة. ونزيد ندوبها. هكا الله الله، شوفوا داك اللون. هنا غادي نقعد نخلط حتى يذوب كاع داك الدهان ويدخل لنا مع داك السكر. هنا غادي نجيب ديك الكاس ناقص غير شوية تاع مايزينا، نعاود نخلطو parce que نعرفو المايزينا تهود تحت في le fond تاع الكاس. هنا نخلط bien. وفي هذا الطريق هذه المرحلة واعرة بزاف. هنايا نكبو غير بشوية، بسم الله. شوفوا انا وخروا يديكم وخروا وجوهكم، هذه المرحلة صعيبة parce que تقعد تطبخ هكا ونقعدو نخلطو كما راكم تشوفوا. هنا النار راهي كاع ناقصه، شوفوا البنات. هنا خلطت bien، شوفوا la sauce تاعنا. نزيد نخلطها شوية. هنا النار راهي طافية، شوفوا، ونروحو نعمروها فوق هذيك la crème اللي درناها الاولى. هنا راني بديت نعمر بهذه الطريقة. نزيدهم كاع شوية شوية، نديرو طبقه تكون شابه تاع كراميل. وهذيك اللي تبقى لنا نديروها في علبة ونغطوها، نعاودو نستعملوها في تحلية واحدة اخرى ولا تزيين حاجة واحدة اخرى نزينو بها. شوفوا نسقد لها الوجه تاعها من هذه الطريقة. كما قلت لكم تحلية اقتصادية، كلشي كاين في الدار à part دوك les boudoirs اللي تشروهم وزعما ماشي غاليين، في متناول الجميع. وتنجمي قلت لكم في بلاصة هذوك les boudoirs ديروا حاجة واحدة اخرى، ديروا كاليطه ولا بسكويت كان عندكم. نزيد فيها شوية باش نغطي كاع الوجه تاعها هكا. هنا التحلية تاعنا راهي واجدة كاملة واجدة. تبغي نزيدو لها لمسه هكا، هكا لمسه من الفوقه. غادي نقدر دوك les boudoirs اللي بقاو لي ونحط كيما هكا. قلت لكم تزيين اختياري واللي عندك في الدار بهذه الطريقة. راكم تشوفوا البنات هكا، ونقدر كيما هكا ونخلوها هكا ونخلوها تبرد شوية وندخلوها في الفريجيدير وتقدموها تكون باردة، تاكلوها بالصحة ان شاء الله يا ربي. وشهيتكم في الجنة. وما تنساوش like، partage، واللي مازال ما ابوناش abonnez، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وان شاء الله من اليوم ورايح، كل خطره نقول لكم من اليوم ورايح وغادي نقعد نعاود ندير les vidéos، والله غالب الشغالات بزاف والوقت ما كانش. المهم نخليكم بخير، سلام.